واحد بالسلامة. بس اقصر ولا ده يعني. العام استاذ حمزه خضر. حياك الله حبيبي. شرفتنا وانا نمسك القطعة. ان شاء الله يعني. صحيح. هذا الواقع فرد التراب الفرق. يا سلام هذا هو. طبعا هنركب ان شاء الله هذه مساعدات البالستين. الوحش البيذنجان. ما شاء الله تبارك الله على الشغل ما شاء الله. ابو تأليد الله لا يحرمنا منك يا حبيبي.